وده اللي الحمد لله يعني اللي عملته في الكتاب. طيب فكره الاهداء، فكره ان الشاعره فاطمه نعود تكتب المقدمه، الموضوع جه ازاي؟ الشاعرة فاطمة نعوت هي مهتمة بالقضية دي من زمان يعني، ودايما تكتب عنها وبتشير إليها كتير. فطلبت منها انها تكتب لي تصدير للكتاب، واديتها يعني الكتاب تقراه. فالحمد لله تحمست ليه جدا، يعني ممكن اقول لحضرتك اكتر مني يعني لان هي بجد ليها الفضل ان الكتاب ده يصدر. لولاها ما كانش ممكن هيصدر، يعني هي اللي تحمست ليه اكتر وقالت الكتاب ده يعني لازم كل مصر تقراه، ولازم كل واحد يقراه ويعرف قد ايه في مشاكل، واحنا مش لازم ندفن نسكت راسنا عنها. في رمال زي يعني ما بيقولوا فكره يعني. النعامه دي لا نبعد عنها. بالظبط اها. بالظبط. وتحمست ليه جدا، والحمد لله يعني كتبت التصدير، ويعني كان من السمات من اجمل ما في الكتاب يعني تصدير استاذه فاطمه نعوت، اللي انا بشكرها فعلا على اهدائها وعلى وقوفها جنبي. ووصفها للكتاب بالشائك والشائق في نفس الوقت. تمام. خلينا نتكلم على في اتخاذ القرار. متى اتخذت قرار نشر هذا الكتاب؟ يعني ممكن اقول لحضرتك من وانا في المدرسه، يعني من وانا عندي 8 سنين. في دماغي مواقف وبتتسجل. ليه؟ لان انا بقابلها كل يوم وانا في المدرسه، مثلا بقابل مواقف كتير. زي ايه؟ زي اللي انا ذكرته هنا، ان انا سميت نفسي مختلف. انا حسيت ان انا مختلف، انا مش زي بقيه الناس، يعني مش زي بقيه الاطفال اللي معايا في المدرسه. في حاجه عندي مختلفه. انا مش زي بقيه سكان العماره اللي انا ساكن فيها. مش بيجي حصه الدين مثلا بلاقي نفسي بيطلعونا بره الفصل. يبقى اذا عندي حاجه هنا مختلفه عن بقيه زمايلي. ابتديت اتعامل بشكل، في مواقف بنتعرض لها بشكل ما قد يكون احيانا مهين واحيانا يضايق. منها حد مثلا نكون في حصه الدين بنلعب في الحوش، ما عندناش حصه دين، فيجي حد يقول لي انتوا عليكم ايه؟ فنقول له علينا دين، فيقول لي وانتوا عندكم دين. فبالتالي المواقف دي بقت تختزن جوايا، يعني في حاجه هنا بتحصل، في حاجه عندي انا مختلفه عن الباقي، وهكذا. مع مرور الوقت اتعرض بديت لمواقف استوعب بقى ايه اللي مشابهه. بيحصل. بالظبط. يعني المواقف بقت بتزيد وبتكتر وبتكبر مع كل فتره من حياتك كان في مواقف استجمعتها بشكل معين لقراءه او لانك تكون تقدر تتكلم من خلالها وتقول يا جماعه ده في شوائب عالقه لابد وان يتم ازاله هذه الشوائب. تمام. لان انا ليا اصدقاء كتير جدا مسلمين، واصدقائي وحبايبي جدا يعني، لكن لما بنيجي نتكلم فهم مش حاسين ان في مشاكل، او ان احنا بنعاني من مشاكل كآباط. فاصدقائي يقولوا لا بس يا والله ده يعني ما فيش حاجه ومش عارف ايه. اقول له طب ايه رايك لما انا حصل لي الموقف الفلاني، حصل كذا كذا كذا. يقول لي معقوله؟ طب انا لما تعرضت للموقف ده بلاش، يعني حته حصه الدين دي نفسها بالنسبه لنفسيه الطفل اكيد ليها مدلول او بتسيب له اثر. يعني ان انا في حصه الدين ما ببقاش موجود وما لناش حصه دين وهكذا. فلقيت زمايلي لما يعني احكي لهم عن المواقف دي يقول لي عندك حق. وده اللي حصل بعد ما اصدرت الكتاب يعني. الحمد لله. رد الفعل بعد صدور الكتاب ايه؟ رد الفعل هايل، وما كنتش اتخيله. ما كنتش اتخيله خالص. يعني مثلا كان في ندوه قريبه من حوالي اسبوع كده، كانت فيها حوالي 1500 فرد يعني. فانا اتكلمت عن الكتاب وعرضت جزء برومو فيلم كده عن الكتاب. وكان الندوه دي حاضر فيها مسلمين ومسيحيين وشيوخ كبار، يعني كانت في وكاله البلح، فكان فيها الشيوخ والقساوسه الكبار بتوع المنطقه يعني. فبعد انت اللي قمت بالدعوه للندوه لا، انا دعيت ليها. كنت انا والاستاذه فاطمه نعوت والمستشار امير رمزي. فبعد البرومو لقيت احد الشيوخ الكبار بيشاور لي، فرحت ناحيته، فلقيت وشه كله عباره عن دموع رهيبه، يعني دموع، يعني حد معيط بجد وعينيه مليانه دموع. وقال لي دعني اقبلك، وراح بسني في راسي وقال لي اعتبر ان انا بعتذر لك عن اي موقف انت تعرضت ليه في حياتك. فده كان رد فعل، ده بالنسبه لي مريح جدا. يعني انا حسيت ان انا عملت حاجه. وقال لي فعلا احنا في حاجات ما كناش بناخد بالنا منها، بس هي حقيقه، هي موجوده. الحاجات دي بتحصل. في النظام السابق يعني متهيألي كانت الملف ده يعني كان شائك.
كان شائك وكان موجود للغلوشه، يعني هو بيصدروه في الوقت اللي يحتاجوه عشان نغلوش على الراي العام او على اي قضيه، وده كان مفقوس او مكشوف لحد كبير وفكره يعني. انها مشكله ومحلوله. وهتتحل يعني الفكره المتصدره لنا ده التلقي. مشكله ومحلوله، بالظبط. وعنوان الوحده الوطنيه. ودائما يعني كانت مصر، مش عايزين برضو نرجع للمصطلحات والاكلاشيهات اللي كانت موجوده والمظاهر الاحتفائيه والاحتفاليه. لا، احنا عايزين نقدم دليل عملي دامغ. هل من خلال الكتاب قدرت تقدم حاجه زي كده؟ يعني انا من خلال الكتاب قدرت احاول اشوف رد الفعل اللي حضرتك اتكلمت عنه، وحسيت ان دي نقطه بدايه. رد الفعل ده في حد ذاته نقطه بدايه، يعني من اصدقائي مسلمين، من اصدقائي انا يعني راي الاقباط يعني انا عارف راي الاقباط هيبقى بيعانوا من نفس المشاكل، فاللي يفرق معايا فعلا راي اخواتي المسلمين. وده اللي حسيته، ده اللي فرحني. مهما كان قدر دينه، بالعكس يعني كل ما بيبقى متدين كل ما بيبقى مستوعب قد ايه فعلا ان دي مشاكل وان دي حاجات مش المفروض تحصل. لو حتى متعصب، يعني انا ليا اصدقاء كتير متعصبين برضو كده، واديته الكتاب يقول لي بص بصراحه يعني نتكلم بصراحه هو اللي انت قايله عندك حق فيه، يعني بيقول لي كده. ليا اصدقاء من الاخوان المسلمين قالوا لي نفس الموضوع. يعني قال لي انت عندك حق، ما نقدرش نقوله. ومتهيألي اللي معدي الموضوع ده ومخليه فيه قبول شويه انه مكتوب بشكل ساخر. انت تجيد القالب الاجتماعي الساخر، يعني انك تقدم هذه الصور الاجتماعيه في قالب ساخر. يعني مش قادر اقول اجيد، لكن انا اساسا رسام يعني، وفنان كاريكاتير. جايز ومتربي على ايد استاذنا اللي مهما برضو يعني قعدت اشكر فيه، يعني استاذ مصطفى حسين، يعني هو مربيني من وانا عندي 8 سنين. ومن هنا جاء الاهداء، اهداء الغلاف. طبعا. طب خلينا نقول ان الكتاب بما يحتويه من مواقف والى اخره، الموروث الشعبي احيانا بيبقى احيانا بعض بيلصقوا بالدين، فتبدو الامور مغلوطه. دايما في حياتنا في المرحله الجديده مطلوب ان احنا يكون عندنا وعي على مستويات كتير، على مستوى شعبي وعلى مستوى ديني وعلى مستوى سياسي. ايه رايك؟ هي اهم حاجه حضرتك قلتها، الوعي. خصوصا في المرحله اللي احنا فيها دلوقتي، احنا في مرحله انتقاليه وفي مفترق طرق، يعني ومش عارفين رايحين فين. الوعي اهم حاجه. الوعي هو اللي ممكن يودينا للافضل، هو اللي فعلا يعني انا على قد ما انا سعيد بالثوره، وانا الحمد لله يعني افتخر ان انا شاركت فيها، على قد ما انا متخوف من بكره ومتخوف من الاحداث اللي موجوده النهارده. احنا رايحين على فين؟ محتاجين وعي، محتاجين الناس كلها تفهم يعني ايه المصطلحات السياسيه الكتيره قوي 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 اللي بقينا نسمعها ونتكلم بشكل عشوائي. انت في لحظه تحت عينيك لقيت قدامك سيل من المصطلحات، سيل من الاقتراحات، سيل من الحلول، سيل من الاحداث السياسيه اللي عمرنا ما مرينا بيها. الشعب محتاج وعي، الناس محتاجه تعرف يعني ايه دوله مدنيه، يعني ايه دولة علمانية. انا مثلا في ندوة برضو كان يعني اتكلمت عن موضوع الدولة العلمانية او الدولة المدنية، فبقول على الاخ اللي قدمني، بقول بس انا ليا يعني تحفظ عنه ان هو علماني، فلقيت كله بيقولوا استغفر الله العظيم. فلا، ده اللي احنا محتاجين نعرفه. علماني مش يعني كافر، او دولة علمانية مش يعني دولة لا تدين او ليس لها دين، او دولة مدنية. دي حاجة على اي حال من الاحوال لابد وان نتعرف، حتى لما نرفض عن علم. بالظبط. ولا ارفض لان ترفضني لاني مسلم، ولا ارفضك لانك مسيحي، ولا ارفضك لانك يهودي، ولا ارفضك لانك علماني او اشتراكي او راسمالي. لابد وان يكون هناك فكر. بالظبط. يعني اعرف واعمل اللي انت عايزه، بس نكون عارفين، نكون فاهمين احنا بنعمل ايه. برضو ده حصل في الاستفتاء، في الانتخابات على الاستفتاء. يكاد يكون يعني نسبة كبيرة جدا من الشعب اللي قال لا واللي قال نعم، هو مش مدرك يعني ايه لا ويعني ايه نعم، ومش مدركين التعديلات وغير التدخلات بقى السياسية والدينية اللي حصلت فيها. برضو عن وعي الديني اللي حصل في الموضوع يعني كان المفترض ما يحصلش. بالظبط. على اي مستوى من المستويات، لان هي الموضوع مش ديني خالص. احنا بنبني دولة، احنا عايزين مصر تبقى احسن من اللي فات. مصر وان شاء الله تبقى احسن ان شاء الله. فاحنا يعني محتاجين ان احنا كلنا نتكاتف عشان البلد دي، من غير اي توجهات، من غير اي قفز على كراسي. ده اللي نفسي يحصل. فيليب، لما يكون كتابك الاول انا من البلد دي حاز الكثير من التقدير والاهتمام، ويعني حصل معاه اللي
ردود الفعل الجميله اللي يمكن قرينا عنها كتير. خلينا نقول اللي بعد كده بيبقى صعب ولا اصعب؟ لا، اللي بعد كده يعني انا ابتديت في اللي بعد كده، ابتديت في كتاب عن الثوره، ولقيت يعني برضو من غير ما اخد بالي، يعني لما عشت الفتره دي وعشت يعني بقيت اروح في التحرير على طول، وبقيت شبه مقيم هناك، وشفت المجتمع ده قد ايه جميل وقد ايه راقي وقد ايه كيف دابت عبقري اصناف البشر داخل ميدان التحرير. بالظبط. كان يعني مشاهد عبقريه. انا يعني ما انساش تحديدا من بعد حادثه كنيسه القديسين، لان انا يعني انا عندي قناعه ان الثوره ابتدت من هذا اليوم، من اول رفض شعبي معلن لرئيس الجمهوريه كان في جنازه الشهداء القديسين. لما أمبريانوس كان بيشكر رئيس الجمهوريه، فكل الشعب المسيحي قعدوا يقولوا لا، فانا حسيت ان دي حاجه مش عاديه. ومرورا بالدروع البشريه اللي عملها المسلمين حوالين الكنائس يوم ليله العيد، ليله 7 يناير بالظبط، كان شيء عبقري جدا. ومرورا صلاة المسلمين في ميدان التحرير والمسيحيين عاملين حواليهم دروع بشرية، حاجة عبقرية جدا. هو ده، احنا ده، يعني هو ده فعلا، ده شعب مصر، ده الحقيقي. يعني في واقع الأمر الصخرة لا تتفتت من الضربة العاشرة، ولكن من مجموع ضربات متتالية، سواء بدأت منذ سنوات باعتصامات وبتظاهرات أمام نقابة الصحفيين، أو بدأت من عند كنيسة القديسين، أو بدأت في أي مكان في مصر، أو مع 6 إبريل، أو مع كفاية. ولكن يبقى مجموع هذه الحصيلة تبقى محرضة للثورة ومفجرة للثورة التي أشعل فتيلها الشباب وانطلق الشعب معها. فيليب فكري، أنا بشكرك، ونلتقي إن شاء الله مع الكتاب الجديد. أشكر حضرتك. أعزائي المشاهدين، نلتقي والفقرة التالية وزميل عبير عبد الله بعد قليل. والله شفنا وشفنا، ومصر لو تبقى هي هدفنا، حنتفق مهما كان اختلافنا، عشان عيون بلدنا.